السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول نكمل معكم تتم. السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول نكمل معكم تتم الدرس ديال المجموعات. كنا وصلنا في الفقرة ديال التوزيعية بالفرنسي لا distributivité. لا distributivité تاقي توزيعية، يعني لا ديستريبيتيفيتي. فهمتو؟ دابا قالك أ و بي و سي ثلاث مجموعات، أجزاء من المجموعة أو، ثلاث مجموعات جزء من أو، يعني جزء من واحد المجموعة كبيرة. أو بي و سي أجزاء من واحد المجموعة نسميوها أو باغ إكزومبل، المجموعة الرئيسية تاقي، يعني لونسومبل برينسيبال من مجموعة أو، من المجموعة أو، من المجموعة أو، من المجموعة أو. غندوزو للقاعدة الأولى. اش كتقولك؟ هاي كتقولك بلي أ تقاطع بي اتحاد سي بحال كتوزع قانون تقاطع الاتحاد، يعني بحال قلتي كتنشر. غتولي أ تقاطع بي اتحاد أ تقاطع سي، كتنشر. نعطيو ولا درنا أ اتحاد بي تقاطع سي نفس القضية، غتولي أ اتحاد بي تقاطع أ اتحاد سي، بحال كيجيو كتنشر أ. فهمتوني ولا لا؟ بحال كيجيو كتنشر أ في بي، هاهي أ في بي زائد أ في سي، أ في سي بحال كتنشر. تاقين دابا نحاول ندوزو للبرهان. ركزوا معايا في البرهان، ركزوا معايا. هاد القاعدة الأولى القاعدة الثانية، نحاول نديرو البرهان تاع القاعدة الأولى. شنو غنكتبو؟ غنكتبو ليكن، هاهي ليكن إكس صفر ينتمي لأ تقاطع بي. غنحاول نبينو على الخاصية الأولى اتحاد سي. غنديرو لدينا نقاط رجل وسطى إكس زيرو تنتمي لأ تقاطع بي اتحاد سي. هذه يكافي أن أش أن إكس صفر تنتمي إلى أ. تقاطع اش غيولي؟ و. تقاطع اش كيولي؟ و. إكس صفر ينتمي إلى اش؟ إلى بي اتحاد سي. يعني إكس صفر ينتمي إلى أ و إكس صفر ينتمي إلى بي، أو إكس صفر ينتمي إلى سي. ولكن خصك ديرهم أقواس هنا وهنا، لحقاش عندك إكس صفر ينتمي لهادو عندك بين قوسين، خصك دير الأقواس. دابا غنمشى هادي مع هادي وهادي مع هادي، يعني اش غتولي؟ إكس زيرو ينتمي إلى أ، إكس زيرو ينتمي إلى بي، لحقاش نورمالمون إكس صفر تنتمي لأ و إكس صفر تنتمي لبي أو إكس صفر تنتمي لسي، يعني هي هادي مع هادي، أو بحال قلت غتمشى هادي مع هادي هاي، أو هاي هادي مع هادي، يعني إكس صفر ينتمي إلى أ و إكس صفر ينتمي إلى سي. متفقين؟ إكس صفر تنتمي إلى أ و إكس صفر تنتمي إلى بي، أو إكس صفر تنتمي أو إكس صفر تنتمي لسي. هاتو دابا إلا وصلتي ليه اش غدير؟ هاد واشني هو؟ واشني هو؟ هي التقاطع، و أو هي الاتحاد. عقلوا، و هي التقاطع و أو هي الاتحاد. نديرو هنا بين قوسين، هنا من النشرو غنديرو هادي بين قوسين. شنو هي هادي؟ معناه أن إكس صفر ينتمي لأ تقاطع بي، أو شنو هي هادي تاهي؟ معناه أن إكس صفر ينتمي لأ تقاطع سي. دابا شنو هي هادي أو هادي؟ غنحاول نكتبها لكم هنا، هادي أو هادي معناه أن إكس صفر ينتمي أ تقاطع بي
بحال قوس هنا اتحاد تقاطع ستة، أو رديت اتحاد إكس صفر تنتمي أو إكس صفر تنتمي جمعتها في إكس صفر تنتمي لهذا. متفقين؟ دابا علاش طالق؟ هادي توكاد طالقت من هنا وحصلت على هادي، طالقت من إكس صفر تنتمي تقاطع بتقاطع اتحاد سي اللي هي هادي، وحصلت على هاد النتيجة اللي هي هادو راه بين قوسين، هادو راه بين قوسين، عندكم تنساو الأقواس. شوفوا هادو راه بين قوسين، عقلوا هنا كنصحكم، أقواس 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 أقواس. كاين اللي ما كيديرهم ولكن راه بحال، ولكن انا نظرتي، انا في نظري انا مع التمارين داكشي راكم غتلفوا، هادشي علاش عافاكم ديروا الاقواس. دابا مثلا نخدموا التمارين راه غتلفوا الا ما درتوش الاقواس. هادشي كنصحكم نصيحه، ديروا الاقواس صافي. صلا عندك اقواس عقلوا، اقواس بحال متفقين. دابا كيفاش انطلقنا من هنا وحصلنا على هادي، كيتشوف التكافؤ. الوغ شنو غنقول خلاصه ولا تلقاو شنو غنقول اذا تقاطع باتحاد سي كتساوي تقاطع بي اتحاد تقاطع سي. علاش؟ لحقاش طالقت من اكس صفر كتنتمي تقاطع بي اتحاد سي، وحصلت في الاخر على هادي اللي هي هادي. متفقين؟ دابا غنحاول نهضروا على الثاني شنو غندير؟ عندنا ليكن إكس صفر ينتمي تا هو لأ اتحاد بي تقاطع سي، وغنطلق منه إكس صفر ينتمي لأ اتحاد بي تقاطع سي. اش غيعطينا؟ يكافئ أن إكس صفر ينتمي إلى أ، أو إكس صفر ينتمي إلى ج. سمحوا لي نحيد هادي بعدا كاين حق زعما غيكفي الاتساع بي تقاطع سي. صعب اش غتعطينا؟ إكس صفر ينتمي أ، أو إكس صفر بحال هنا القوس غينتمي بي و إكس صفر ينتمي سي. هادي عندي بين قوسين حليت من الأقواس. دابا اش غنشر أو هادي أو هادي و هادي أو هادي بحال قلت غتنشر. اش غتولي؟ إكس صفر تنتمي إلى أ، أو إكس صفر تنتمي إلى بي ولكن هنا الأقواس إكس صفر تنتمي إلى أ و أو. شوف اش كنشر أو هادي مع هادي وهادي مع هادي، أو إكس صفر غتنتمي لسي. هادي معناها أن إكس صفر تنتمي إلى أ كترجع أو اتحاد بي، و إكس صفر تنتمي هادي أ اتحاد سي. وشنو هو؟ هي التقاطع. إذا اش غتولي هادي كتكافئ لينا إكس تنتمي لاتحاد بي تقاطع اتحاد سي. نشوف واش بينا الثاني ولا لا. طلقنا من هنا وحصلنا على هاد النتيجة، فالخا تقول منو فإن هادي سيدي كتساوي هادي سيدي صافي وانت جاوبتي. حقاش انطلقت من هنا ودرتي التكافؤ وحصلت على هادي. فهمتوني؟ انطلقت من هنا وحصلت على هادي. هاي متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ دابا اشنو هي أ تساوي مجموعة بي؟ يعني غتنطلق من إكس صفر تنتمي إلى أ ودير التكافؤ وتحصل في الاخر على إكس صفر تنتمي إلى بي. وكاينة طريقة أخرى، هادي كنقصد بها أنني خصني نبين أن أ ضمن بي و بي ضمن أ تساوي بي، يعني خصني نبين هاد الجوج هادو. بغيت نبين هادي شنو غندير؟ غنطلق من إكس تنتمي إلى أ وخاصني نبين في الاخر أن إكس تنتمي لبي، وهادي غنطلق كذلك من إكس تنتمي لبي وخاصني نحصل في الاخر على أن إكس تنتمي لأ. هادي مجموعة بي ضمن أ وهادي أ ضمن بي. كاين عندك طريقة باش تبين التساوي، كاين هاد الميثود الأولى هاد الميثود الثاني.
الميثود الاولى تجيب التكافؤ، والميثود الثاني تبين ان ا ضمن بي وتمشي بالاستلزام الاول، وتبين ان بي ضمن ا تمشي بالاستلزام الثاني. هي اش غيولي عندك الاستلزام الاول الاستلزام الثاني، هي غيولي عندك التكافؤ. شوف اكس تنتمي ا تستلزم اكس تنتمي بي، هي استلزام مباشر. اكس تنتمي بي كتعطينا اكس تنتمي ا، يعني استلزام معاكس اللي هو التكافؤ. متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم بعض الخاصيات قوانين مورغان، لي لوا دو مورغان. تنشوف نحاول مساحة السبورة. هذه التوزيعية، عقلوا عليها مزيان. التوزيعية الخلاصة اش كتقول؟ ا تقاطع بي اتحاد سي، بحال كتقول كتنشر، هي ا تقاطع بي بين قوسين اتحاد ا تقاطع سي. صل عندي ا اتحاد بي تقاطع سي اش كيساوي؟ ا اتحاد بي تقاطع ا اتحاد سي. صل عندي، فهمتوني؟ دابا غنحاول ندوز للوا دو مورغان. صافي قوانين مورغان، فهمتي مزيان؟ قوانين مورغان، قانون مورغان غتقراو في المنطق نورمالمون. في المنطق غتقراو بي عبارة بي و عبارة كي نفيها هي بي بار، نفي تاع و هي او كي بار. هذه غتقراو في المنطق في اللوجيك. وغنديرو هاديك أسر بين قوسين لي لوا دو مورغان، يعني قوانين مورغان. وغتقراو عاوتاني بي او كي لو تو بار اش كتساوي؟ هي بي بار و كي بار. الوغ اش كتسنج؟ لان النفي ديال او هي و، والنفي ديال و هو او. النفي لحقاش بار. متفقين؟ اصلا هاد بي و كي لو تو بار راه كنقصد بها بي بار و بار كي. شنو هي و بار؟ هاد و بار يعني النفي تاع و، هي النفي تاع و اللي هي او. غندير بي بار او كي بار. كذلك هنا بي او كي لو تو بار راه هي بي بار او بار كي بار. هادي كي شنو النفي ديال او؟ هو يعني هي بي بار و كي بار. متفقين؟ دابا هادو او غنحاول نترجم انا على شكل تقاطع اتحاد. و شنو هو؟ هي التقاطع و او اتحاد، يعني بي تقاطع كي لو تو بار هي بي بار، هي بي بار او. وشنو هي او؟ هي اتحاد كي بار. شنو هي هاد؟ بي او كي يعني بي اتحاد كي لو تو بار اش كتساوي؟ بي بار اي شنو هو؟ هي التقاطع كي بار. متفقين؟ دابا بي و كي غنحاولو نحولهم على شكل مجموعات او بي. شنو غنقول؟ غنقول ليكن ا هو بي اجزاء من المجموعة او، ولا جزئين من المجموعة او. متفقين؟ غندير لدينا ا تقاطع بي لو تو بار اش كتساوي؟ هي بحال قلتي بي تقاطع كي، هي بي بار اتحاد، هي ا بار اتحاد بي بار. صافي بحال هكا ا اتحاد بي لو تو بار اش كتساوي؟ هي ا بار تقاطع بي بار. ديال القواعد ديال مورغان خاصكم تكونوا حافظين، هادو هما القواعد ديال لوا دو مورغان. متفقين؟ دابا غندوزو للبرهان. نشوفو البرهان. قبل ما ندوز للبرهان عافاكم عقلوا عليا القواعد غنحاول نقيدهم هنا. غنحاول نقيدهم هنا. بطبيعة الحال او بي راه جزئين من المجموعة. هاي القاعدة الأولى ا تقاطع بي لو تو بار كتساوي ا بار اتحاد بي بار، و ا اتحاد بي لو تو بار كتساوي ا بار تقاطع بي بار. ها القاعدة الأولى. القاعدة الثانية سلامي. دابا غندوز للبرهان. غنبرهن على الخاصية الأولى. متفقين؟ غنديرو غنقول ليكن اكس صفر ولا اكس ينتمي ا تقاطع بي لو تو بار. غندير عندي اكس تنتمي ا تقاطع بي لو تو بار. هكا واحد القاعدة، اكس تنتمي ا بار معناه يكافئ ان اكس لا ينتمي الى ا. طبقوه هنا. هذا اش غيكافئنا؟ ان اكس لا ينتمي الى ا تقاطع بي. متفقين؟
هادي كنقصد بها أن إكس لا ينتمي إلى أ أو إكس لا ينتمي إلى ب. كيفاش؟ نعطيك مثال. أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة. شنو هي النفي ديالها؟ هي أمين أو أحمد يذهبان إلى المدرسة. أمين أو أحمد لا سمحوا لي، خطأت سمحوا لي عافاكم، خطأت سمحوا لي. دابا عطيتك أمين وأحمد، خطأت سمحوا لي عافاكم راني خطأت فيه. أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة. أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة. هي إكس لا تنتمي إلى هذا. شنو بغيت نقصد بها؟ أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة. أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة. هاد العبارة عافاكم واش كتعني؟ نعطيك واش كتساوي زعما كاين هي أمين لا يذهب إلى المدرسة أو أحمد لا يذهب إلى المدرسة فقط. أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة. أمين وأحمد ما كيمشيوش المدرسة. أمين وأحمد ما كيمشيوش المدرسة. أمين وأحمد ما كيمشيوش المدرسة. متفقين؟ دابا الو شنو شرحوا لي شنو هي معناه ان امين ما كيمشيش للمدرسه او احمد ما كيمشيش للمدرسه. متفقين؟ اكس لا ينتمي الى التقاطب. هي اكس لا تنتمي الى ا او اكس لا تنتمي الى ب. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. عقلوا. امين واحمد لا يذهبان الى المدرسه كتعني امين لا يذهب الى المدرسه او احمد لا يذهب إلى المدرسة. متفقين؟ هادي غتكافئ الكلمة أن إكس تنتمي إلى أ بار أو إكس تنتمي إلى ب بار. حقاش إكس لا تنتمي إلى أ هاي إكس تنتمي إلى أ بار. إكس لا تنتمي إلى ب هاي إكس تنتمي إلى ب بار. صافي. ألوغ هي إكس تنتمي إلى أ بار أو هي اتحاد ب بار. متفقين؟ دابا كيف كتشوف حنا نطلقنا إكس تنتمي التقاطع ب تشوفها حصلنا على هادشي. ألوغ اش تنتج؟ أن أ تقاطع ب الكل بار كتساوي أ بار اتحاد ب بار. صلع فاهمين؟ دابا غنبينو الخاصية الثانية. شنو نقول؟ ليكن إكس كينتمي لأ اتحاد ب تشوفها. شنو نقول؟ غنقول إكس لا ينتمي. شنو هي؟ إكس ينتمي، سمحوا لي نطلق من إكس ينتمي إلى أ اتحاد ب بالتوبة. شنو هي؟ هاد أ اعتبر اتحاد، معنى أن إكس لا تنتمي إلى أ اتحاد ب. اتحاد شنو هي اتحاد؟ هي أو. نعطيك مثال. أمين أو أحمد إكس لا تنتمي لهاد الاتحاد، يعني أمين أو أحمد لا يذهبان إلى المدرسة. أمين أو أحمد لا يذهبان إلى المدرسة. متفقين؟ أمين أو أحمد لا يذهبان إلى المدرسة. شنو هي أمين وأحمد لا يذهب أو أحمد أو اتحاد هي أو إكس لا تنتمي هي لا يذهبان إلى المدرسة. متفقين؟ أمين أو أحمد لا يذهبان إلى المدرسة، يعني أمين أو أحمد ما كيمشيوش المدرسة. واش هي أمين وأحمد ما كيمشيوش المدرسة؟ هي نفسها. قبيله اش قلنا؟ امين صمتوا. امين واحمد ما كيمشيوش المدرسه، راه هي امين ما كيمشيش المدرسه او احمد ما كيمشيش المدرسه. متفقين؟ دابا امين او احمد ما كيمشيوش المدرسه، هي امين ما كيمشيش المدرسه واحمد تا هو ما كيمشيش المدرسه. دابا امين او احمد لا يذهبان الى المدرسه، يعني هي امين واحمد ما غيمشيوش المدرسه. شنو امين وحمد ما غيمشيوش المدرسه؟ هنا خص تكون تكافؤ. هنا حقاش نقدر نرجع تكافؤ، ديما كيكون لنا التكافؤ. سمحوا لنا نسيت التكافؤ. اش عطينا لك؟ اكس لا تنتمي الى ا و اكس لا تنتمي الى ب. اش قلنا؟ هذه بي. اش قلنا امين واحمد. امين بحال قلتي امين خذ هو العنصر ا، واحمد خذ هو العنصر بي. امين او احمد
لا يذهبان إلى المدرسة. إكس لا تنتمي، هي لا يذهبان إلى المدرسة. أمين أو أحمد لا يذهبان إلى المدرسة. واش هي أمين؟ لا، أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة هي ما هي نفسها. أمين أو أحمد لا يذهبان إلى المدرسة، هي أمين وأحمد ما كيمشيوش للمدرسة. هي هادي. شنو هي أمين وأحمد ما كيمشيوش للمدرسة؟ هي أمين ما كيمشيش للمدرسة وأحمد ما كيمشيش للمدرسة. قويلة درنا قويلة، درنا إكس لا ينتمي لأ تقاطع ب، هي إكس لا تنتمي إلى أ أو إكس لا تنتمي إلى بي. هادشي اللي درنا قبيله ياك. شنو هي؟ أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة. أمين وأحمد، هنا كاين تقاطع يعني و أمين وأحمد لا يذهبان إلى المدرسة، هي أمين أو أحمد لا يذهبان إلى المدرسة. راه هي ما هي متفقين. دابا هنا شتولي؟ غتولي إكس تنتمي لأ نطبق هاد القاعدة، و إكس تنتمي لبي بار، يعني إكس تنتمي لأ تقاطع بي بار. راه كاين تكافؤ هنا، متفقين. إذا أ اتحاد بي، إذا اش غنسميتي أ اتحاد بي من تو بار غتعطيني أ بار تقاطع بي بار. وهنا بينت القاعدة الثانية. صعب. متفقين ولا لا؟ متفقين.